Rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. صافي مولاي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا bien. Oui, ça fait longtemps ما درت لكمش vlog، وكنت على بالكم à peu près على واه كنت قلت لكم باللي قررت ان شاء الله نغادر المقاطعة تاع كيباك نحو العاصمة اوتاوا، وهذا عنده اسباب بزاف مش حنقولهم لكم في la vidéo هذه. الفيديو جاي بربي ان شاء الله حنعطيكم الدوافع اللي خلاوني نكيتي كيباك، و même temps حتكون comparaison ما بين اوتاوا وكيباك. Voilà, sinon في la vidéo هذه بربي ان شاء الله واش راح نديرو، راح نديكم تحوسوا معايا في اوتاوا، راح نفيزيتيو quelques maisons parmi راح نخير بربي ان شاء الله وحده اللي راح نكري فيها. قال خوتي من مقاطعه الى مقاطعه مش سهل، يعني كي تنقل من منزل للمنزل لهنايا c'est parce que كاين transfert تاع العمل، كاين اوراق بزاف ديرهم، en même temps ثاني عندي بزاف des occupations لهنا لازمني نفرزهم قبل ما نروح. C'est pour ça قررت اني نغيب شوية على اليوتيوب حتى نفرز اموراتي. على ذكر البدايات الجديدة خاوتي، قررت انه كل شيء يكون جديد في هذا الفصل. Et parmi الحوايج الجدد déjà شريت سيارة جديدة. Voilà, هي صراحة انا ما فهمش بزاف في الميكانيك، لقيت خويا امين شرا وحده كيفها، قلت له نحب وحده كيفها بعد، يعني حاجة تكون style 4 4 et tout, en même temps تبان شوية fancy, en même temps économique. هذه اللي عندي انا c'est النسخة المعدله من Dodge Caliber، نخلي لكم à peu près تشوفوها كيفاه دايرة. Sinon اللي حبيتوا تفهموا في الميكانيك ولا روحوا الفيديو تاع امين، راهو دار عليها فيديو بال détail. السيارة بزاف واسعة و confortable، وفيها بزاف des options ما كانوش عندي في السيارة القديمة تاعي. Non seulement ça, économique, c'est parce que هاد النسخة من Dodge Caliber معدله par rapport لل Dodge الاخرى، الموتور تاعها économique par rapport الاخرى. Sinon voilà فيها بزاف حوايج. Donc هي boîte automatique، فيها الدرج هذا عجبني بزاف وين تحط حوايجك، قرعه الماء هذه تكاردي البرودة، c'est comme si un réfrigérateur، هنا تحط حوايجك. Les vitres كامل électriques، les rétroviseurs rabattables، la malle تاعها بزاف واسعة خاوتي. و voilà هذه هي، هذه يعني بصفة عامة. Donc خاوتي نروحوا دوكا نديروا ال vaccin نحيو علينا et puis نروحوا لاوتاوا، خليكم معنا. Donc هذا هو ال centre de vaccination، تكون تدخلوا منا. على روحي خلاص. يعطونا ياهورتا وزيدونا بيضة. يا اورتا قالنا حتروحوا واش حبيتو؟ واش باش هذاك تاع جوجل كي تروح لكم connexion تلعبوا بها ولا غير كيف. A few moments later. صافي دركا presque 6 ملي درت ال vaccin، ستر في البلاصة اللي درت فيها ال vaccin، en même temps درت لي شوية حمى و les courbatures incroyables خاوتي. شو تحس؟ هذا صاحبي قاعد يدير في الحوت راه يتبع في ام وليد، نديكم تشوفوا. راح نشوفوا السمك في الفرن او حوته في الفرن. نحيو هذوك الحراشف تاعها. درت نحيها الحراشف. لا لا نحيتهم. Tomorrow. Donc هذه الدار الاولى راح نديروا لها visite، دوكا نشوفوها من الداخل à peu près كيفاه. من l'école هذه اللي منا، هذه من الساحة تاعها، هذه à peu près البلاصة. Donc عندكم لهنايا الصالون، et puis هذه الكوزينة، الكوزينة فيها frigidaire و cuisinière و micro-ondes، هادو كامل راهم inclus خاوتي. Et puis quoi d'autre، عندنا هذه ثاني lave-vaisselle يغسلوا بها الماعن. Après عندنا لهنا lave-sécheuse جايين كلي في des barres. Et puis منا salle de bain الاول، هذا شوية صغير. Et puis عندنا un deuxième salle de bain اكبر منه. هذه ال première chambre فيها placard et puis تبان مليحه، ça va. Sinon deuxième chambre جاية هكذا، mais فيها ال défaut هذا اللي جاي في الارض، mais قال لي en tout cas نخدمو. Voilà، هي تاني فيها بلاكار. سنا نوري لكم à peu près ال placard كيفاه جاي هكذا كي تفتحوه، et voilà. Et puis les autres chambres، y en a deux autres chambres، هادو صغار شويه. عندكم كاينه هادي فيها العفسة هادي، en cas حبيتو تحطو télévision direct هنايا. Voilà à peu près كيفاه دايره. Sinon هي تطل منا على حيط، مش كيما الاخرين يطلعوا على street. Sinon la quatrième chambre هاي كيفاه جايه. Voilà، هادي en général الدار الاولى. Et puis الدار هادي ال deuxième، apparemment دي خير، ما نعرف، même neighborhood تبان شابه، calme، bien. En plus راهي في ال downtown، راهي في قلب centre-ville، donc c'est bien. منا كاين وين قاريو. Donc هادي الدار deuxième، à peu près تدخلوا تلقاو directement البيت الاولى، بيت واسعة بزاف بزاف بزاف، genre par rapport les chambres اللي شفناهم قبيلة هادو واسعين تاع الدار هادي. Donc هاي à peu près ال chambre كان دايرة فيها البلاكار هذا à peu près عاود جاي. Et puis كي تخرجوا تلقاو couloir وفيه les autres pièces. منا كاين des barres تحبوا تحطوا حوايج زايدين ولا. Et puis deuxième chambre presque كيما الاولى بعد، هي ثاني واسعه. Voilà، attends نوريها لكم à peu près من بعيد كيف جاية. او المهم كنت في الليستر. Donc à peu près بال wide هاي كيف جايه. Après كي نعاودو نخرجو نلقاو une troisième chambre اللي هي هذه. Voilà، c'est presque le même size، هذه برك ال floor تاعها جاي gris، c'est parce que rénové. وعندها ثاني هي ثاني بلاكار تاعها. À part ça عندكم منا ال salle de bain. Voilà، عندي واش نوري لكم فيه. Donc دوكا نديكم directement للكوزينه. الكوزينة récemment rénovée، هادو كامل راهم inclus فيها، ال frigidaire، ال cuisinière، micro-ondes، lave tout. Voilà، même هذا اللي هنا وين نغسلوا الماعن هذا ثاني راهو معاود بالرخام. Et puis عندها هي ثاني البلاكار تاعها، والبلاكار تاعها خاوتي واش عجبني فيه c'est que جاي مقسم bien comme il faut، genre ما فيش غير les étagères، جاي هكذا à peu près. Voilà، et puis عندكم هذه terrasse privée genre تاعنا حنايا، بزاف عجبتني انايا، genre ديري petite table لهنا، surtout كا في الربيع ولا في الصيف، même في الشتا نقدروا نديروا كلي toile فوقا نغطيوها. C'est bon، فرزنا الدار الحمد لله. دوكا جبتكم البلاصة جبتكم ليها عمنول اللي هي ال parlement تاع اوتاوا او راهي دوكا فتحوها، c'est bon. عمنول كي جينا كانت شفاو كانت مقفوله. هذه جاية في ال downtown. لقيناهم دركا لقيناهم كلي حاطين تذاكر تاع الاولاد اللي ماتوا هذوك. ها قال لك every child matter. Voilà، حطوها exactement منين هذاك ال symbole اللي كنت وريته لكم عمنول. Voilà، ولهيها صبابط تاع الناس اللي ماتوا. Voilà، هادو الا كان تشفاو عملوا في ال vlog وريت لكم هاد les signes واش يعنيو تاع les provinces اللي كاينين هنايا، وباللي هاد النار jamais طفات من نهار شعلوها. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone. كاين الفيلوات اللي تقدروا تكريوهم اللي هما Bixi، وكاين هادو تاني Bird اللي هما les trottinettes اللي تقدروا تاني تكريوهم، يجيو électriques كيما هكا. Voilà، الحاجة المليحه تاني c'est que الواحد باش improver ال English تاعو مليحة يعيش في communauté اللي تكون anglophone، وانا هذا كان but تاعي انه نعيش في communauté juste anglophone. Et voilà، je vois que راني prêt لهاد l'aventure جديده. Sinon دوكا رانا جيعانين رايحين ناكلو، جينا البيتزا هادي، c'est parce que شوية loin les restaurants اللي حبيت ناكل فيهم. Smile more when you come back. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less when I need to. La ville في حد ذاتها مبدله بزاف على كيباك، تحسها vraiment une ville anglophone. Même في style برا et tout. Mais الحاجة الملاحظة c'est que الطرق مخدومين خاوتي، في كيباك محفره بزاف الدعوه، هنا non. والحاجة الثانية c'est que تحسوها باللي شوية calme par rapport لمونريال en quelque sorte، ما la ville ماشي ال province. كاين ال graves هذوك اللي شفتهم قبيلة تاع الاولاد الصغار، c'est que récemment قال لك لقاو تحت 20 school اللي هنايا لقاو 5409، لما كنت ربي، طفل ميت، يعني القبر تاع الاولاد الصغار et tout. وقال لك مازلنا في اكتشاف 119 خلاف، يعني 119 school. اسخايلوا قد قادرين يكونوا فيها الاولاد، انه يصير القتل بهذه الطريقة شوية bizarre. هنا رانا قدام هاد التماثيل هادو ثاني جايين juste في ال downtown. التماثيل هادو مكتوبين تحتهم in service of Canada، يعني المجاهدين تاع كندا هادو. Need you more when you go, I need you more every day. Keep a foot on the brake in case I lose all control. Yeah, so baby don't lose control. I'm focused on you, baby. Lately you حاجة ثانية اللي تلاحظوها لهنا بزاف la couleur الحمراء، يعني les bus لهنا la plupart، ماشي la plupart، كامل بالاحمر. عندكم les bixi هذوك ثاني كامل بالاحمر. وكيباك tant que العلم تاعها ازرق تلقاو كلشي ازرق، même ال bus ازرق. Plus remarquable c'est bien الحالة تاع الطرق اللي هنا vrai مخدومه، يعني par rapport لمونريال وكيباك، هذه حاجة مليحة. هادو لهنا les drapeaux تاع chaque province، voilà. وكاين هنا avant-dernier هذا هو تاع كيباك. قد ما كاين les vélos في مونريال، هنا كاين هادو les trottinettes partout، وتروحوا تلقاهم مطايشين. Smile more when I see you. Smile more when the sun shines bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less. خاص انه التماثيل هادو قاعدين يحكيو على women's rights. Voilà، دوكا نديكم البلاصة خلاف وين مكتوبة اوتاوا هذيك الكاك.